Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire la suite des exercices de mathématiques, page numéro 13, les exercices 11, 12 et 13. On va commencer. Exercice 11, factoriser les expressions suivantes. مطلوب منا أننا نعملوا العبارة التالية. لدينا A تساوي 54 ناقص 18 A. 54 شنو هي؟ 54 هي 18 في 3 تعطينا 54 وعندنا ناقص 18 اذا العامل المشترك بيناتهم غيكون هو 18. غادي نعملو ب 18. نمر ب تساوي ناقص 49 زائد 21 اكس. كذلك تنقوم بالتفكيك. 49 هي 7 في 7 و 21 هي 7 في 3. اذا العامل المشترك بيناتهم هو 3. تنعملو ب 3 تبقى لنا عامل اللي ناقص 7 زائد 3 اكس. نمر إلى سي يساوي موان 36 زد بلس 73. فهنا كذلك غادي نقوم بعملية التفكيك. شنو هو العدد اللي تعطينا 36؟ 6 في 6 36 و 63. شنو هو العدد اللي تعطينا 63؟ هو العدد 21 في 3. 21 في 3. إذا شنو هو العامل المشترك ما بين هذين العددين؟ فعندنا كذلك إذا عندنا عفوا غنضربو 12 في 3 تعطينا 36 و 63 هي غنضربوها هي 21 فاش في 3. إذا غيكون العامل المشترك بيناتهم هو 3. غادي نشوفو د تساوي 5 ب زائد 25. كذلك نفكو هذا الرقم هذا اللي تيبان لنا كبير غندير هو 5 في 5 تعطينا 25. إذا العامل المشترك بيناتهم هو 5. نمر إلى او يساوي 3 اكس أس 2 زائد اكس. إلا لاحظتوا أن هنايا العدد اللي هو تيتعاود هو اكس. إذا غادي نعملو باكس عامل ل 3 اكس زائد 1. عندنا اف تساوي 8 تي أس 2 زائد 2 تي. شنو هو العامل المشترك بيناتهم؟ هو 2 تي. نعملو ب 2 تي غيعطينا هنايا 4 تي زائد 1. 4 تي زائد 1 عامل ل تي عامل ل 2 تي. نشوفوا جي يساوي ناقص اكس زائد 3 اكس أس 2. نعملو كذلك بالعدد اكس. شنو غيبقى لنا في الطرف الاول؟ اكس عامل لي ناقص 1 زائد 3 اكس. نمر الى اش. اش يساوي 3 إكغ أس 2 زائد 9 إكغ أس 2. شنو هو العامل المشترك بيناتهم؟ هو 3 إكغ أس 2. إذا غنعملو 3 إكغ أس 2. شنو غيبقى لنا في الطرف؟ غيبقى لنا 3 إكغ أس 2 عامل لي 1 زائد 3. 1 زائد 3. Correction de l'exercice numéro 11, page 13. عندنا أ تساوي 54 ناقص 18. ف 54 تساوي لنا كام؟ تساوي هي 9 في 3 في 2. يعني قمنا فقط بالتفكيك. ناقص 18 وهي 9 في 2. إذا شنو هما الحدود ولا الأعداد اللي هما تتعاودوا في الطرف الأول والطرف الثاني؟ إلا لاحظنا عندنا 9 هنا و 9 هنا، كذلك عندنا 2 2. إذا 9 جوج عطاتينا 18. إذا العامل المشترك بيناتهم هو 18. شنو غيبقى لنا في الطرف الأول؟ غتبقى لنا فقط هذا العدد. إذا 18 عامل ل 3 ناقص أ. أعيد 18 عامل ل 3 ناقص أ. نمر إلى ب. لإكسبرسيون بي عندنا ناقص 49 زائد 21 إكس كم تساوي؟ كذلك 49 تنقوم بالتفكيك ديالها تعطينا هي 7 في 7 مع الاحتفاظ بالإشارة. تنحطو نزلو زائد 21 كم تساوي وهي 7 في 3. فقط تنقوم بالتفكيك يعني تلتجئوا لجدول الضرب. 7 في 3 تعطينا 21 إكس. تنحتفظوا كذلك بهذا الطرف كيف ما كان. فقط فككنا. إذا شنو هو العامل المشترك اللي بيناتهم؟ هو 7. نعملو به ونفتحو القوس. يعني هذوك الأرقام اللي بقاو لنا هما اللي تنزلو هنايا. ناقص 7 ونديرو زائد ونحطو 3 إكس. إذا هذا هو تفكيك ديال العدد ب. تعميل ديال العدد ب. نمر إلى سي. سي كم تساوي؟ سي تساوي ناقص 36 زائد 63.
36 تفكيك ديالها تيعطينا هو 4 في 9 زد ناقص 4 في 9 زد زائد 63 وهي 7 في 9. إذا شنو هنا ظهر لنا العامل المشترك ألا وهو 9، يعني الرقم اللي تيكون هنا وكذلك تنوجدو هنا. عملنا بالرقم 9 وفتحنا القوس. إذا شنو بقى لنا في هاد الطرف؟ بقى لنا ناقص 4 زد وشنو بقى لنا زائد وغادي نحطو 7. إذا هذا هو التعميل، هذا هو لا فاكتوريزاسيون. إذا سي تساوي 9 عامل ل 4 زد زائد 7. نمر إلى دي. كم تساوي دي؟ دي تساوي 5 بي زائد 25. فغادي نقومو كذلك بالتفكيك ديال العدد 25. معلاش ما غاديش نفكو 5؟ حيت اصلا مفككه هي 5 في 1. اذا شنو هو التفكيك ديال 25؟ هو 5 في 5. هنا غيظهر لينا العامل المشترك اللي هو 5 بي زائد 5 في 5. اذا 5 هو العامل المشترك بيناتهم، غادي نعملو به. شنو غيبقى لنا في الجزء الاول؟ غيبقى لنا بي زائد 5. اذا التعميل ديال دي تيساوي لنا 5 عامل بي زائد 5. نمر إلى أو تساوي 3 إكس أس 2 زائد إكس. كذلك غادي نفكو هنا، ما غاديش نفكوه العدد ولكن غنفكو لي زيكس. إكس أس 2 يساوي لنا إكس فوا إكس زائد إكس زائد إكس. إذا ظهر لنا العامل المشترك هو اللي تندور عليه بالأحمر. إذا غادي نعملو به وتنفتحو القوس. شنو بقانا في هذا الجزء الأول؟ بقانا 3 إكس، أما في فوا عندنا إكس هو اللي عملنا به، بقات لنا زائد. هنا تنعملو بهذا الرقم هذا في بلاصتو تنكتبو 1. اذا التعميل ديال او 3 اكس 2 زائد اكس تساوي اكس عامل 3 اكس زائد 1. الى اف. كم تساوي اف؟ اف تساوي 8 تي اس 2 زائد 2 تي. كذلك شنو غادي نقومو؟ غادي نقومو بالتفكيك. 8 وهي 4 في 2 تي هي تي تي في تي، وكذلك عندنا 2 في تي. فغادي يظهر لنا العامل المشترك اللي هو 2 تي. 2 تي غيبقى لنا في هذا الجزء هذا 4 تي، وفي هذا الجزء هذا غيبقى لنا غير 1. اذا التعميل ب 2 تي غنفتحوا القوس نكتبوا 4 تي زائد 1 باش ملي تنعاودوا نرجعوا باش نتحققوا للتحقيق يعني والتاكد ان هذا التعميل هذا صحيح. تنقوموا بعمليه النشر. 2 تي في 4 تي وهي 4 في 2 8 اللي هي هذه، و تي في تي هي تي اس 2 زائد كذلك 2 تي في 1 عتعطينا 2 تي. اذا فاحنا هاد العبارات ديالنا وهاد التعميل ديالنا راه صائب. نمر الى جي. جي كم تساوي؟ جي تساوي ناقص اكس زائد 3 اكس اس 2. غادي نقوموا بالتعميل باكس. الى عملنا باكس شنو غيبقى لنا؟ غتبقى لنا الاشاره ديال ناقص 1 زائد 3 اكس. لا بغينا نتاكدوا كذلك ان هاد التعميل ديالنا صائب تنشرو اكس في ناقص 1 هي ناقص اكس، و اكس في 3 اكس هي 3 اكس اس 2. اذا صحيح. نمر الى اش. التعميل ديال اش عندنا اش تساوي 3 إيكغيك أس 2 زائد 9 إيكغيك أس 2. غادي نقوموا بالتفكيك ديال هاد الطرف هذا غيساوي لينا 3 إيكغيك أس 2 زائد 3 في 3 إيكغيك أس 2. اذا العامل المشترك وهو 3 إيكغيك أس 2 غادي نعملو به. غيبقى لنا في الطرف الاول 1، في الطرف الثاني غيبقى لنا 3. اذا نحاولوا ان نجمعوا 3 مع 1. شنو عطينا الرقم 4. 4 غنضربوها في 3 غتعطينا 12 إيكغيك أس 2. اذا التعميل ديال اش غيعطينا نحصلوا في اخر المطاف على 12 إيكغيك أس 2. 12 إيكغيك أس 2. التمرين 12 فاكتوريزي لي اكسبرسيون سويفونت. كذلك مطلوب منا اننا نعملوا العبارات التاليه. عندنا اف جاء اش. اف تساوي 6 اكس ناقص 5 اكس أس 2. غادي نقوموا بالتفكيك ديال اكس غيعطينا 6 اكس ناقص 5 اكس في اكس. اذا العامل المشترك بيناتهم وهو اكس نعملوا به. غتبقى في الجزء الاول 6، في الجزء الثاني ناقص 5 اكس. نمر الى جي. يساوي 7 يو في زائد 21 يو أس 2.
كذلك غادي نقوموا بالتفكيك. 21 هي 7 في 3 و U هي U في U. إذا شنو غيظهر لنا العامل المشترك وهو 7 U. عندنا 7 U هنا وعندنا 7 U هنا. إذا غادي نعملو ب7 U غيبقى لنا في الطرف الأول غير V زائد 3 U. V زائد 3 U عامل ل 7 U. نمر إلى H. H تساوي 2 عامل ل 3x ناقص 2 ناقص 9x عامل ل 3x ناقص 2. إلا لاحظنا أننا عندنا هذا الرقم هذا اللي داخل الأقواس كله سيتعاود. إذا هذا هو العامل المشترك غادي نعملو به. 3x ناقص 2 غادي نفتحو قوس وغادي نحطو 2 ناقص 2x وغنكونو هكا عملنا H. نمر إلى الجواب. La correction de l'exercice numéro 12 page 13. لدينا f تساوي 6x ناقص 5x أس 2. غادي نقوموا بالتعميل كيف ما قلت لكم. غادي نفكوا هذا المجهول اللي هو x في x. غنديروا x أس 2 يساوي x في x. اذا هنا ظهر لنا العامل المشترك الا وهو x. اذا غادي نعملوا به. عملنا به شنو بقى عندنا في الطرف الاول؟ بقات عندنا 6 ناقص 5x. اذا هذا هو التعميل ديال f. باش تاكدوا يعني ولا بوغ لا فيريفيكاسيون تنشدوا هاد اكس تنضربوها في 6 تعطينا 6 اكس ونشدوا هاد اكس نضربوها في ناقص 5 اكس تعطينا ناقص 5 اكس أس 2. اذا صحيح. نمر الى جي. جي تساوي 7 يو في بلس 21 يو أس 2. اذا كيف ما سبقت وشرحت لكم هنا تنقوموا بعمليه التفكيك. 7 يو في تنحطوها كما هي. عندنا 21 تساوي لنا هي 7 في 3 تعطينا 21 يو أس 2 هي يو في يو. اذا هنا تيبان لنا العامل المشترك عندنا 7 وعندنا يو. اذا 7 يو هو العامل المشترك. شنو بقى في الجزء الاول؟ بقى لنا في. اذا نزلناه زائد نزلناها كذلك وبقات لنا 3 يو كذلك نزلناها. اذا هذا هو التعميل. جي تساوي 7 يو عامل ل في بلس 3 يو. كان هذا هو التعميل ديال جي. نمر الى اش. ليكسبرسيون اش وهي تساوي 2 عامل ل 3 اكس ناقص 2 ناقص 9 اكس عامل ل 3 اكس ناقص 2. هذا المسطر عليه هو العامل المشترك بين الطرفين. يعني هذا هو العدد اللي تيتعاود هنا وتيتعاود هنا. اذا غادي نعملو به. شنو غيبقى لنا في الطرف الاول؟ غيبقى لنا في الطرف الاول 2 غادي نمزلوه تبقى لنا ناقص 9 اكس غادي نزلوها. اذا هذا هو التعميل. اش يساوي 3 اكس ناقص 2 عامل ل 2 ناقص 9 اكس. Exercice numéro 13. Développer les expressions suivantes. مطلوب منا كذلك نشر العبارات التالية. فعندنا 4 ديال لي زيكسبرسيون. عندنا ليكسبرسيون ا تساوي x عامل ل x زائد 4. باش نشرو فسهل وسهل جدا. فقط يكفي اننا تنضربو هذا الجزء هذا ديال x في الطرف الاول وتنحطو هذا زائد وتنضربو x في 4 وتنكون هكا رحنا نشرنا. نمر الى b. ب يساوي 7 y عامل ل 2 ناقص 9 y. بنفس الطريقة نقوم بنشر 7 y نضربوها أولا في 2 نزلو ناقص ونضربو 7 y في 9 y وهكذا دواليك. نمر إلى c. يساوي ناقص 2 y عامل ل 5 ناقص y. فالنشر تنشدو هذا الجزء هذا اللي خلف القوس تنضربوه في جميع الأعداد اللي عندنا داخل القوس. نضربوه أولا في 5 ناقص 2 y في 5 ونديرو الإشارة ناقص ونديرو ناقص 2 y في y. نمر إلى د. د يساوي 9 ناقص 3 t مضروب في 4 t. يعني هنا عندنا الضرب تبادلي. سواء أننا نديرو 4 t في الأول ولا نضربوها في الآخر ماشي مشكل. يعني عادي أن الضرب تبادلي فقط بدلنا المكان. وبالإمكان ديالنا أننا نرجعو 4 t في الأول
ونفتحو القوس ونديرو 9 ناقص 3 تي. إذا غادي نشرو 4 تي في 9 وننزلو ناقص ونديرو 4 تي في 3 تي، ونكملو الحساب ديال نضربو العدد في العدد والمجهول في المجهول. نمر إلى الإجابة على التمرين 13. Correction de l'exercice 13, page 13. On a A est égal à X factorisé par X par plus 4. فهنا مطلوب لنا أننا نديرو ديفلوبمون، وهو نشر نضربو X في X غتعطينا X أس 2، X مضروبة في 4 غتعطينا 4X. إذا النشر ديال هاد الإكسبرسيون تعطينا هو X أس 2 زائد 4X. نمر إلى B. لدينا الإكسبرسيون تساوي 7Y عامل 2 ناقص 9Y. النشر ديالها وهو 7Y غنضربو في 2 غيعطينا 14Y، و 7Y نضربو في 9 غيعطينا ناقص 63Y أس 2. علاش؟ عندنا Y فوا Y على بيسونس 2. نمر إلى C. C يساوي ناقص 2Y عامل 5 ناقص Y. كم يساوي؟ هو ناقص 2Y في 5 تعطينا ناقص 10Y زائد ناقص مع ناقص تعطينا زائد 2 في 1 هي 2 Y في Y هي Y أس 2. إذا النشر ديال سي تعطينا ناقص 10Y زائد 2Y أس 2. إلى الإكسبرسيون دي. عندنا العبارة دي تساوي 9 ناقص 3 تي عامل 4 تي، فتنضربوها الطرف هذا في 9 ونضربوه كذلك في 3. إلا ضربناه في 3 هو الأول غتعطينا 12 تي أس 2، نضربوه كذلك في 9 غتعطينا ناقص 36 تي. غادي يعطينا 4 غنضربوها في 9 غتعطينا 36 زائد 36. علاش؟ عندنا إشارة زائد مع زائد غتعطينا زائد، و 4 تي في ناقص 3 تي غتعطينا ناقص 12 تي أس 2. إذا دي تساوي ناقص 12 تي أس 2 زائد 36 تي، ناقص 12 تي أس 2 زائد 36 تي. Et enfin, mes chers élèves, n'oubliez pas, avant de quitter ma vidéo, de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage et bonne santé à tout le monde. À très bientôt.